إني استعنت على فراقك بالصلاة، ركبت مهر الصوم حتى أعبر، وأنا التي علمت عينيك الكلام، وأنا التي علمت عينيك الكلام فصغتها موجا يلقي الأبحر. ولحسن حظك أنني حين اصطفيتك صرت في عين النساء مغمر، ليس فتانا في جمالك إنما زوج الأميرة للجواري أبهر. ولحسن حظك أنني حين اصطفيتك صرت في عين النساء مؤمر، ليست فتانا في جمالك إنما زوج الأميرة للجواري أبهرا. وأنا التي هذبت فيك حوائجك، وأنا التي علمت روحك أن ترى، فبدت على قسمات وجهك رقة خجلة لتكشف عن هواك وتخبره. وأنا التي داعبت عقلك لحظة أسندت ظهرك إذ يعاندك الورى. ولهت عيونك بالغرام حرارة وتقاوم الأمر المحتم يا ترى. لا يملك الإنسان من أحواله ما تملك الأقدار مهما قدرت. لا يملك الإنسان من أحواله ما تملك الأقدار مهما قدرت. أبيت من طرف اللسان عداوة والحب في الأعماق يشكو ما درى، وذكرت آها في الهواء مريرة تبكي شجون الكرم إما بعثرة. الحب طفل إذ يعانقه الهوى يجتاز هول الخوف يصعد للذرى، والحب طفل إذ يقاوم حتفه ينساب عن أبويه يدفن في الثرى. لا تثمن الحب النبيل لمغرب، فالشر في هدم الجمال تسخرا. حزني على قوم يعكر صفوهم، إن قام جسر الحب أوثق دودرا. إني استعنت على فراقك بالصلاة، ركبت مهر الصوم حتى أعبر. المقطع الأخير عنوان أبي الذي أماتني. كأنني ما جئت من صنف النساء، والعيب في أبي، والعيب في أبي الذي ما بث في دم الدهاء، والعيب من أبي الذي ما قص من شعري بريق الكبرياء. قد كان في أبي الذي أماتني وجه سموح باسم، عينان كانتا بحور الحب فيهما انطلاقا كالسماء، كأنما الملائك انتحت على جفونها، كأنها نهران في عدن خفيف نخلها، عريض المنكبين في ضلوعه قلب رحيم. تعالت الأطيار في سماء قلبه حمائما رفيفها لحم الصفاء، كفان تعلوان دائما على كف الخفاء. وكان يعفو عندما يكون في العفو ارتقاء، وكان لا يعفو إذا بالعفو ضعف وانحناء. خفيف ظل حاسم ومن صفاته الوفاء. يا أبي، يا أبي، فكل ما لقنتني قد قادني من انكفاء لانكفاء. مصابة بكيدهن أينما أشاء، من كيد النساء. مصابة بكيدهن أينما أشاء، من كيد النساء. أغرودة من صوتك الرخيم في فمي، صدوق يا بنيتي هل تفهمين؟ فالصدق يا حبيبتي درع بصدر الأقوياء.
صدقتهن يا أبي القول الذي علمتني. بادلنني الصدق الحميم بالخداع، حاصرنني من خلف ظهري يا أبي، لفتنا حول معصمي سلاسل الحديد، تورمت حلوقهن غاشية من حكيها علي إجحافا خبائث الكلام. أنا التي أدخلتهن في دمي، أنا التي مكنتهن معصمي، عجلت باستئمانهن يا أبي، عجلت باستئمانهن مأتمي. ما زال في تذكري رغم السنين المكتب الصغير والمتين والمعد، كأنها أمامنا سبائك الصفيح والذهب، والمقعد الصغير في الهواء أصطحب، وأنت في كرسيك الرصين بالجبين تقترب. هلا حملتها السبيكة الصفيحة في كفك الصغير؟ ما ثقلها؟ خفيفة هي. ما لونها؟ يغتالها الصدى. هل يحمل السبيكة الذهب؟ ما ثقلها؟ ثقيلة هي. ما لونها؟ كالشمس في لألائها. وهكذا الإنسان يا بنيتي، إن ذل عاد فاختبأ، إن خان خفك الصفيح واهترأ، إن باع هش من تراكم الصدى، من باع دائما فقير، غني يا بنيتي من اشترى. شكرا. شكرا للشاعر زينب